رسول الله طال بي الحنين والرقم جت الشوك الدفين مدحتك لا رياء أو نفاقا وفي من يمدحونك من أكون حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وكلها هل صليت اليوم عليه الفائز حقا من صلى والخاسر من عنه تخلى الفائز حقا من صلى والخاسر من عنه تخلى مت يا مبغض أحمد غلا قد صلينا اليوم عليه نشرا نصرا لمكانته بيضا لمحارب سنته رب ارحمنا بشفاعته رب ارحمنا بشفاعته قولوا صلى الله عليه.